يا هلا والله بمتابعين، اليوم قررنا نلعب PUBG Mobile game اسطوري. طبعا اللي يريد يلعبه خلي يلعبه بإنجازات اللي هو هذا. شوفوا، مو تخربطون تروحون على ذاك، شوي صعب. همين بإنجازات، إنجازات مثل ذني هذول. هاي إنجاز، بعد هواية هواية إنجازات. لا ما. يعني بشكل هو ببلاش، يعني اللعبة. هسه ترى ما لعبت هواي، والله ما لعبت هواي، بس المهم. شنو هنا؟ والله جنطة حلوة أسطورية، وراح نلعب ونشوفكم طريقة اللعب. هذا مر ال lag فيه مستحيل يا اخوان ال lag. انا طبعا عندي حساب ثاني واصل لهنا، ال cruiser راح اوصل لها، بس لل RPG اوصل لها، لا راح اوصل تقريبا. حساب بالحساب الثاني مبتدئ، مبتدئين. هناك ال zone، امشي هنا. اوه لحظة، هذا حاطة في كاكا. ماشي، هناك يجون تشترون هاي القهوة. انتوا اصلا طبعا لل AK وهيج، ترى هذول الشغلات تشترون مهمات. هاي ترى تثبيت بسرعة. بس لحظة، هذين الشغلات تجمعوهن، هذين الاثنين تجمعوهن وتجمعون وياهن 60 مليون. هنا ايش مكتوب؟ 60 مليون. هنا 60 مليون. طبعا سهلة 60 مليون، هسه تشوفوها صعبة بالبداية، بس هنا تقدر تطور السلاح. طورة نعم، بس نقدر ناخذها. Din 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 dum din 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 dum dum. الله يا رب ما تروح علينا. ما تقدرون تبدلون الأسلاح، راحت علينا بعد. وراح آخر سلاح، هذا هو ال AK، فتقدر تطور بيه. طبعا أقوى شي هذول الفوق، مكتوب زعيم هنا، أقوى واحد بيهم. بالله ما موجود. هذاك هذاك هذاك، هذول أقوى. شنو هذول؟ هذول وسبع، وهذول 67، هذول هم من أقوياء مرة. والله هذا زين يعطي. ويني هي؟ شوف هذا، تقدرون تسرقون. شلون تسرقون؟ لا ماكو، ما هيك. شوفوا، بدون ما هو يدري، هو يدري. فاصل فاصل يا اخوان، ناخذ فرصة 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 نبوك. طبعا اللي يشوفني يعني هي لعبة، هي لعبة. اتوقع هو هذا المكان مالتنا. بوك فاصل، اركض. هاي نحتاجها، هي مو غالية بس نحتاجها للتطوير مال الأسلحة المعفنة. يلا بينا، سيرة. يا حرام، سيرة سيرة سيرة. نلحق نلحق نلحق، لحقنا. بدون ما يدري. كله غالي، يعني ذاك ال game مرة مرة كله غالي. ليش كنت عم فاصل؟ لا ما ست أولي، والله ما أقوياء، بس يعني بالنسبة للقدريات أقوياء، قدريات مثلنا. وين وين الدبوب؟ كتوتة ذيك احتاج من الخط، تشوفون الخط؟ هذا الخط مهم. Guadino el Metino. هذا الخط مهم، هذا الخط مهم، هذا الخط يعني نستغرب نشوف لكم اياه. بس هو اي شي فيه خط، يعني هذا مال هذا السلاح. شوفوا هسه البطة نريدها، من نجيب؟ شوفوا الستوتة عليها خط، هاي الستوتة هنا. احنا ما عندنا هذا البطة ابن. نروح نشوف لنا صيدة. طبعا هنا يا اخوان يكون سرح، لازم يفتح عبالي احنا ليش هنا بطة يا اخوان، بطة. راح نطور السلاح واخيرا. يقول لي ماكو. لا يا اخوان، لا لا، كيف بطة؟ شو محمد بسرعة؟ لا يا اخوان، يا ربك بيتركنا ليه؟ فوق مني؟ انا فوق مني والله من مرات انا محتاجة ستوت، اريدها، ما اريد ستوت، ستوت عدي. والله هذا الفيديو يمكن اطوله اكثر من 15 دقيقة، اخليه بلكي اقدر. والله store ال map اكتب من هذا من العالم حتى منين جيتنا؟ شو تعبان؟ هذا. Teatino Mustacino. راح نشوفه هذا بيش شقد. طبعا شوف الستوتة، شوف الستوتة ايش قد تعطي، 12,000، مو هواية. هذا قد يعطي 22,000. وين قلت 100؟ لا لا، خاف يمشي ينفجر جسمه يبلعنا. هذا قد يعطيني بالوحدة 70,000، 77,000، حلو. هنا عندنا فول، هو يعطيك دقيقة وما أعرف ايش قد. هنا قد يعطيني، إيه هو يعطيني ما أعرف ايش قد. أظل هذول فوق، أظل اللي عنده مثلا كروزة أو MG3، هذول يقدرون. شو هذا؟ ما أحتاجه. طور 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 طور. طبعا مر حصلت 3 مليارات داخل حساب على الموبايل. Cassara Cassara. بس يا اخوان شلون يكون شو اسمه شوية 22,000، أخاف يجيني هذا مرة ثانية أحتاجه. يا أخي ايش بيك انت على كيف انت تعبنا؟ ما تقدر لبابا. يلا طب يلا تشبه. والله نحن ما يقدر ما يقدر. يلا يلا قد. ايوه هون ما ادري. لا لا، هو يقدر يطلع منها، الذهاب إلى المنزل فوق مكتبتكم، الذهاب إلى المنزل. حلو، يجيب شكل هوكاجي. والله عبالي مفتوح. هذولي غاليات يا اخوان، هذولي غاليات. لا والله عشان بينا بوقة من عنده. قد الثواني؟ 30، 30 ثانية ونرجع للبيت. أنا ما أحتاجه. ناخذ اكل، نشوف لنا واحد برضه من هنا من هنا. شو هذا؟ ماكو المكان بتاعه يا اخوان، هذا زبالة، ما عنده شي يا اخوان. راضي بكتوتة ابن اللعينة. ما بيقول. يا معودين، وين البطة؟ البطة؟ يعني هسه تجي؟ رب الحظ، احنا ننتظر بين ما تجي بطة، شو يسوي؟ يا اخوان لطش بيه حبا اخذت منه ذهب ستوتة وطشت. يا ايش فيك هذا؟ وانا خلاص لازم. 67 اغلى من هذه الاصل، بس الحمراء احمر مو نطيف شوية. وش شدك ما نطيف يوم؟ تنزل تنزل تنزل. بطة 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 بطة. ايه ايضا. Strawberry Slam. بدك شغلة فوق يستوي. Mustacino. هذا شد جيبه جيبه عمو. Molo Sudino Gambino. مكتوبة يابا، هي شنو؟ ايش بيك؟ يا ابن الذين صار اللب يا حبيبي، شنو هذا؟ أنا ما أريد، أنا ما أريد، ما أنا ما بعطي. أريد أريد أبوك، ما أريد، أريد موتي بابا. والله أنا البطاقة الذهبية كلها. خليني أشوف هذا مكان ينفتح. روح روح، انتظر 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 انقذ يا اخوي، عمل كريستال. Din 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 dum ma din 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 dum. الله يجزيكم تستطيعون. أنا ما نسجلكم هنا ترى، جايين ناخذ بيضة، يعني هي بيضة يعني. لك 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 العاب. العب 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 العب. وانا وضع لو تبيعونه احسن، حطوه بالمدى مالكم زي ما وضعنا. يلا خذها فيك طالع يعني. لا لا، هرب. ما أعرف غالية لو لا، بس يلا يا ابن الذين ما يبوك هذا يبوك. بقلاوة ما بتجي، بقلاوة هي والله ما بتجي. شلون يعني؟ ورا شو اسمه، ورا. لا ما اعطيك يا ثلاثة. أنا أحتاج أي تطوير. my God، أكيد أكيد. إيش نبيعه؟ What؟ Okay، بعد ما كملنا نروح نبوك. ماتوا الا بوك. ارجع. Pesciolino casco. ويلي بابا هذا اي هذي خرب. جيب هذا، اخذ لك هذه. قد زين، ما بيها شي، ما بيها شي، ما بيها شي الا ابوك من يمك الستوتة. يمكن هنا ما ادري، لا ما اعرف، بس هيك اريد ارجع شغلات منه. يلا هيك كيف ما عندي عقل يا اخوان. شوفوا ايش بقيت، مستحيل مستحيل مستحيل. بوك لسه. Spot. لسه معبين الدنيا كلها. بوك والله ايش قد يعني يا عمي. بوك بوك بوك. اكو طبق ثاني بوك. لا هي حلو حلو شغلك، حلو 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 حلو. بس اخرع. لا يا اخوان اخوان، كلنا هو كلنا هو كلنا هو كلنا هو. انا راح يولي مش ولا قاعد يطلع 1300 وما أعرف كيف. هذا أغلى، هذا ايش قد؟ 500. هذا ايش قد قلنا؟ 400. هذا أغلى، هذا بالدراجة. فأنت راح من هذا طبعا للأسف الشديد وراح يبقى هذا للأبد. لا بس راح يبقى للأبد هناك هذا. بس هذني من أطور هذا السلاح المعفن، من أسوي full يجيني سلاح ثاني راح يروح. حلو، أنت بطة هنا من هنا. Copy copy Beanie. مو زين مو زين هذا، بس حسوي هذا التولي منه اللي بس خلصنا. حتى انا بستني وانا قاعد بالحر راح اموت. طبعا لازم منا تطلعون، لازم منا، شوفوا منا تطلعون. اي اهم شي تسوونه حرفيا، لان اذا طلعت من اللعبة قبل سلم لي قبل راح تروح قبل. ايه هنا راح يعني من تسوون تبغون هنا راح يجيكم ورا ثاني. هذا هو هنا، اذا تحطون واحد الى الابد هنا. راح نحط هذا الاحمر والذهبي، الذهبي واكو مثلا بطة حلوة اجيبها. Pato pato quack quack. طورنا السلاح. okay شوفوا يا اخوان هسه هذني راح يبقن. هسه شوفوا شو راح اسوي، راح الم الفلوس، الفلوس بس فيكم قبل نطوره، بس فيكم فد لو لا لا مطورين حطينا خرا الصراحة كلهم. بس بقى هذني الأقوياء الاثنين. هسه بس إذا أدوس هذه راح تنحذف وبعد ما تصير بجيبي ولا هنا. صار هواي بس لا يجيبي. La S. بس الثاني مو قوي قوي. بس بين المهم مو قوي. لحظة شنو؟ لا لا اريد تصير full. يلا لا ما اريد مثل هذا. نجيب هذا مليون. ما أتوقع. حلو. Ciattarero ciattala. تاتلا تاتلا. بخاف. لحظة، لا أنا ما أريده. انا كله ذهبي. لو اشوفكم يمكن هذا 5 مليارات بذاك الحساب، بعدين اشوفكم. شاء الله ب game ثاني. وراح افتح صناديق مال كلاسيك. Boneca. يا عم رب بلعب. ينزل ال mode، يا رب ينزل ال mode. بارك الله بك، حلو. يا رب ينزل الفيديو. صار له شقد؟ والله 20 دقيقة بس يا اخوان. هنا اتوقع راح ننهي الحلقة. الفيديو والله هواي. يلا هنا ننهي على هذه. لو شنو هنا راح نطلع من اللعبة، راح ننهي بوجه هذا. وصلنا لكم نهاية المقطع، لا تنسون زر ال like والاشتراك، وسلام.